السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في قناتكم الفريدة من نوعها والمتفردة بالمحتوى الخاص بها، قناة سبانيغا. شكرا لكم على دعمكم الرهيب طيلة الفترة الماضية، لذلك لن أطلب منكم الكثير، فقط الضغط على زر اللايك. وإذا لم تكن مشتركا ماذا تنتظر؟ آن الأوان لتنضم إلينا عن طريق الضغط على زر الاشتراك، وطبعا لا تنسى تفعيل زر الإشعارات كي يصلك كل جديد. في المقطع الماضي من فقرة إلى أين تحدثنا عن الأسطورة القادمة لعالم كرة القدم كيليان مبابي، وقمت بطرح سؤال وهو: من اللاعب الذي ترغبون به في المقطع الموالي؟ وكما ظننت وقع الاختيار على نجم آخر لا تكفي الكلمات لوصفه، اللاعب الذي جمع بين كبرياء السلطان إبراهيموفيتش، عنفوان دون كريستيانو رونالدو، وكذلك دقة تصويب ليونيل ميسي، وأخيرا تمزيق شباك الخصوم والتي هي خاصية ليفاندوفسكي، لاعب صغير أيضا في السن، لكن صدقوني إن قلت لكم أنني أخشى على الأرقام القياسية في حضرة هذا اللاعب. ضيفنا لهذا المقطع هو إيرلينغ هالاند. Thank you. وقع اختيارنا اليوم وتحت طلبكم على الموهبة النرويجية إيرلينغ هالاند، أو كما ينطق اسمه بالنرويجية هولاند. ولد سنة 2000، مهاجم رأس حربة صريح للنادي الألماني بوروسيا دورتموند ومنتخب النرويج. طوله 1.94 سنتيمتر. بدأ مسيرته مع نادي برينا عام 2016، ثم انتقل في العام الموالي إلى نادي مولدا، حيث أمضى عامين ليوقع بعدها سنة 2019 مع نادي ريد بول سالزبورغ النمساوي، ويبرز معهم بشدة خصوصا في بطولة دوري أبطال أوروبا، حيث أصبح أصغر لاعب يسجل في 5 مباريات متتالية. أعلن نادي بورسيا دورتموند ضمه مقابل 20 مليون يورو في دجنبر 2019. دعوني لا أطيل الحديث حول إنجازات اللاعب، لأكتفي فقط بذكر رقم قياسي مسجل باسمه جعل اختياره لهذا المقطع منطقيا 100%. يا أخي، هالاند حقق رقما قياسيا جديدا في كأس العالم تحت 20 سنة بعدما سجل 9 أهداف في مباراة واحدة جمعت بين منتخب النرويج والهندوراس. آلة تهديفية ووحش أمام المرمى رغم صغر سنه، إلا أنه رعب حقيقي لجميع المدافعين وكذلك الحراس. سوف نتحدث الآن عن النوادي المهتمة بضم اللاعب وأكثرها حاجة لخدمات إيرلينغ هالاند. طبعا الجميع مهتم بهذا اللاعب في زمن غاب فيه لاعبون قادرون على تمزيق الشباك إلا القلة القلائل، ومنهم ليفاندوفسكي، سواريز أيضا، وندرة من اللاعبين الذين يمتلكون هذه الكفاءة. فأولا، ومن الدوري الفرنسي نادي باريس سان جيرمان، فعلى ما يبدو ناصر الخليفي لن يهدأ له بال إلا بالوصول لمبتغاه، وهو حصد دوري أبطال أوروبا. لذلك هالاند هدفه الأساسي كي يضيف نجما خارقا يزين به فريقه الذي يعج بأمهر اللاعبين في كل المراكز. طبعا لن نخالف PSG الرأي، فهم بحاجة لمهاجم قوي، لكن حاليا ليس بنسبة كبيرة، فهجوم النادي الباريسي حاليا هو الأقوى، وربما قدوم هالاند سوف يشكل عائقا كبيرا، لأن PSG يعتبر نيمار هو النجم الأول، ومبابي راض بذلك عكس هالاند الذي دائما يعتبر نفسه النجم الأول. لنمر للدوري الإنجليزي، نادي مانشستر يونايتد يرغب أيضا بضم النرويجي لكتيبته، وطبعا يمكننا القول أن دوره فعال وسوف يكون إضافة مهمة للنادي، لكن على العموم وجود مارسيال وكافاني كرؤوس حربة تكفي حاليا في ظل المستوى الذي يقدمه النادي، لأنه بحاجة أولا لمشروع قوي كي يستطيع المنافسة على ضم هالاند. نادي تشيلسي والذي يزخر بالنجوم حاليا، والذي يعتمد بالأساس في مركز الحربة الصريح على أوليفيه جيرو، وكذلك تيمو فيرنر، يريد ضم هالاند. وطبعا وكرأي شخصي، طريقة لعب هالاند مناسبة تماما للدوري الإنجليزي، وسوف يكون قادرا على تحقيق كم هائل من الأهداف هناك. كذلك بالنسبة لنادي مانشستر سيتي، والذي له من النجوم ما يكفي لتشكيل فريقين إلى 3 فرق، والذي يمتلك نجمين من مستوى عالي جدا
في هذا المركز سيرجيو أغويرو وكذلك غابرييل خيسوس. هذا النادي أيضا ورغم الكم الهائل من النجوم إلا أنه مهتم بإيرلينغ هالاند، وهذا يدل على أهمية هذا اللاعب في مركزه. فصدقوني إن قلت لكم أنه حاليا من بين الأفضل في مركزه، وربما سوف يصبح مستقبلا الأفضل بدون منازع. وآخر نادي من الدوري الإنجليزي هو ليفربول، والذي أصبح هو أيضا يتبع سياسة ضم أفضل لاعبين، والسبب راجع للأهداف المسطرة على عاتق يورغن كلوب. فالنادي تذوق طعم دوري أبطال أوروبا ولذة الدوري الإنجليزي، وعلى ما يبدو لي أنه مستعد لاستحضار هالاند كي يحفظ كل هذه الملذات لنفسه. وعلى السريع سوف نمر للدوري الألماني. بايرن ميونخ، طبعا ليفاندوفسكي ماكينة تهديفية ولاعب متمرس في هذا المركز، ولن تجد شخصا واحدا يقول أن هذا اللاعب ضعيف. وهناك أيضا سيرجي غنابري، والذي يوظفه المدرب في هذا المركز، والذي يتقنه أيضا بالإضافة لنجوم آخرين. إلا أن البايرن يعرف أن المستقبل يساوي هالاند، وأن مقياس العمر يصب في صالح النرويجي، وبالتالي فالمحافظة على المستوى الخيالي الذي ظهر به الموسم الماضي يستدعي الحفاظ على أمهر نجومه، وكذلك التفكير في المستقبل. خلاصة القول، حاليا بايرن لا يحتاج أبدا لهالاند حاليا، لكنه رغم ذلك مهتم باللاعب لأنه صفقة مميزة جدا ومفتاح أهداف لا تعد ولا تحصى للنادي الذي سوف يحظى بخدماته. لنمر الآن إلى الدوري الإسباني. ريال مدريد مهتم كذلك باللاعب ومنذ زمن طويل، لكن عابته الجرأة. سابقا فقد كان قادرا على اقتناصه من دورتموند، لكن التردد أضاع منه فرصة العمر. يحتاج الميرينغ كثيرا لهالاند كي يستعيد توازنه هجوميا، وإيرلينغ هو دواء العقم الهجومي الذي أصاب النادي. فالصناعة موجودة ويبرع فيها معظم لاعبو ريال مدريد، لكن اللمسة الأخيرة دائما ما تكون غائبة. وهناك أيضا نادي برشلونة، والذي رحل عنه سواريز، والذي شكل ثنائية قوية مع ميسي قبل رحيله، وقبل ذلك ثلاثية الMSN التي أرعبت جميع الخصوم. رحيل هذا اللاعب سبب فجوة بعرض ملعب كرة القدم بأكمله وبمقاييسه الكبرى، وما زاد الطين بلة أن النادي رفض سابقا فكرة ضم هذا اللاعب، أقصد إيرلينغ هالاند، بحجة عدم امتلاكه للDNA الخاص ببرشلونة. هذا ما يسمى بالفلسفة الزائدة عن اللزوم. الآن برشلونة وبكل تأكيد مهتم بهذا النجم، وطبعا فهو في أمس الحاجة له كي يخلصهم من عذاب تأنيب الضمير إثر طرد سواريز الذي رحل فرحلت معه الأهداف. وأخيرا ومن الدوري الإيطالي يوفنتوس، والذي هو كذلك مهتم باللاعب رغم توفره على موراتا الذي يشغل هذا المركز، وأيضا الأسطورة كريستيانو رونالدو. طبعا يمكننا القول أن هذا النادي مكتفي، ففي حالة حضور هالاند يصبح رحيل مهاجم صريح أمرا حتميا، وبالخصوص موراتا، أو قبول هذا الأخير الجلوس على دكة الاحتياط. حسنا، أصبحنا الآن نعلم جميعا من هي النوادي المهتمة باللاعب إيرلينغ هالاند. لذلك دعونا نحدد النادي الأوفر حظا للحصول على خدماته. أولا وقبل كل شيء، القيمة السوقية للاعب عالية جدا، وتتراوح بين 110 إلى 150 مليون يورو لمن يريد أن يكون سباقا للظفر بخدماته. وأيضا هذا اللاعب يميزه الوضوح، وهذا قد يسهل علينا اختيار النادي الأوفر حظا. وإضافة على ذلك وكيل أعماله هو مينو رايولا. كل هذه العوامل مؤثرة طبعا، وسوف نعتمد على نسب مئوية مع ذكر الأسباب. نادي تشيلسي مرفوض تماما من طرف هالاند، ولا يفكر أبدا في الانتقال إليه، وبالتالي فالنسبة هي 0% بدون مجاملات. نادي باريس سان جيرمان لا يراه هالاند ذاك النادي القادر على تحقيق طموحاته الكروية، بل الجانب المادي فقط. وكما قلنا سابقا، هالاند هدفه واضح، وهو كسر الأرقام القياسية. النسبة هي 5%، لأن المال يصنع العجائب يا أخي. نادي مانشستر يونايتد عكس تشيلسي، هالاند معجب بهذا النادي، لكن وكي نوضح الأمور ونضع النقاط على الحروف، المان يونايتد مثل PSG غير قادر على تحقيق طموحات هالاند، وبالتالي فالنسبة هي 5%. ليفربول نادي مكتفي هجوميا، ونسبة استقطاب هالاند هي 0% في حالة بقي الحال هكذا، لكن
في حالة انتقال مهاجم وبالخصوص فيرمينيو، فسوف تحول البوصلة إلى نجمنا الواعد لتصبح النسبة 7%. نادي يوفنتوس نفس الحال تقريبا كفريق ليفربول، ولكن الفرق هنا أن مينو رايولا وكيل اللاعب تجمعه علاقة مميزة مع اليوفي، وهذا عامل مهم جدا يجعل النسبة 10% في حالة تم بيع موراتا أو رونالدو قبل الشروع في الصفقة. نادي برشلونة نعلم أنه يعاني اقتصاديا، لكن وفي حالة استعمل البارسا ورقة لاعب أو اثنين من صفوفه بالإضافة لمقابل مادي، فهكذا سوف يكون قادرا على المنافسة، رغم أن رايولا صرح أن أخبار انتقال هالاند كاذبة، وكذلك الأقاويل التي تفند إمكانية تعاقد البارسا مع هالاند، إلا أنني أراها نسبة 13%، ويمكن أن ترتفع أو تنخفض حسب اللاعب الذي سوف يقدمه فريق البارسا للحصول على الوحش والخلاص لتأنيب الضمير الناتج عن رحيل سواريز. نادي مانشستر سيتي لم يخفي هالاند إعجابه بهذا النادي، والذي هو بالمقابل قادر على توفير القيمة المادية للصفقة، وكذلك راتبه الذي سوف يكون مقدرا ب20 مليون يورو. إذن وفي حالة رحيل أغويرو عن الفريق فإن النسبة هي 15%. نادي ريال مدريد هالاند صرح لوكيل أعماله أنه يفضل نادي ريال مدريد على برشلونة، خصوصا في الفترة الحالية، وهو يعلم أن الكرة الذهبية مضمونة في حال تم انتقاله إلى ناد بحجم ريال مدريد، وأنه سوف يكون النجم الأول ودواء العقم التهديفي الذي أصاب الميرينغي، لذلك يمكننا القول أن النسبة هي 20%. كما نلاحظ تم تقسيم 100% على الفرق، وبقيت منها 25%، والتي هي نسبة انتقال هالاند إلى صفوف بايرن ميونخ الألماني. فهناك أولا إعجاب من طرف اللاعب الذي صرح أنه يشاهد جميع مباريات بايرن ميونخ ومتابع حقيقي لليفاندوفسكي، ويعجبه أسلوب اللعب ويتعلم منهم كثيرا. وفي المقابل النادي البافاري لم ينفي الرغبة في استقطابه، مستدلين على ذلك بصفقة أوباميكانو الفرنسي، حيث أنهم قادرين على التعاقد مع اللاعبين رغم الأزمة المالية. وكمعلومة يقال أن هناك بند بين البايرن وبروسيا دورتموند أن أي لاعب تضع عليه بايرن شباكها سوف تحصل عليه، وبمقابل مادي معقول بعيدا عن الأرقام الفلكية. بعد كل هذا التحليل يمكننا القول أن هالاند سوف يصبح لاعبا في صفوف بايرن ميونخ لا محالة، أو من الممكن وقوع معجزة تشفي عقم الميرينغي في الهجوم، ويكون هالاند الحل الأمثل، غير هذا لا مجال لفريق آخر. أما بالنسبة لرأيي الشخصي بخصوص مستقبل اللاعب وفي ظل الظروف الراهنة، الدوري الإنجليزي حل مثالي لكل المهاجمين الباحثين عن غزارة الأهداف، وهنا أستحضر مانشستر سيتي شريطة رحيل أغويرو. فيما يخص النجومية والتاريخ، ريال مدريد فريق مناسب لذلك، شريطة تعديل الأوضاع. قلت في المقطع الماضي أن مبابي وحده غير كاف أبدا، صدقوني اليوم إن قلت لكم أن تشكيلة ريال مدريد الحالية، أقصد الشق الهجومي كما هو بالإضافة للوحش هالاند، كافية جدا لتدمير شباك الخصوم، ليس لأن هالاند أفضل من مبابي، لكن تخصص هالاند هو ما ينقص الميرينغي بالضبط، وهو السيمفونية الضائعة لمدريد، أو الحل المثالي وهو اللعب إلى جانب ليفاندوفسكي والمنافسة معه على المركز. وهذا سوف يكون سيفا ذو حدين، إما نتائج مهولة وكوارث بمرمى الخصوم، أو مشاكل بالجملة في غرفة الملابس. أما الآن فقد وصلنا إلى أهم فقرة في المقطع، فقرة التعليقات. المرجو منكم الآن النزول لخانة التعليقات والقيام بالإجابة عن الأسئلة التالية: ما هو توقعكم لمستقبل لاعب إيرلينغ هالاند؟ ما رأيكم في اللاعب؟ ما رأيكم في هذه الفقرة؟ وهل تريدون مني الاستمرار؟ إن كانت الإجابة بنعم، فمن هو اللاعب الذي ترغبون بالتطرق له في المقطع القادم من فقرة إلى أين؟ وطبعا
وكما هو الحال دائما تشجيعاتكم وتحفيزاتكم تدفعنا للعطاء أكثر، فلا تنسوا الاشتراك، اللايك والجرس، وأيضا التعليقات. موعدنا هناك كي نطور النقاش أكثر فأكثر، وأيضا كي أسمع اقتراحاتكم للمقاطع المقبلة. أما الآن، إلى اللقاء. Thank you. Today I'm the man. Today I will score goals, and that did, so that's what I like the best.